من كل محل، من كل مناطق، كان بلبنان وسوريا. حابين هيك مع بعض واللي هون بالكنيسة نوقف مع بعض، نكون عم نقرأ كلمة هيك صغيرة، ومن بعدها نكون عم نبلش اجتماعنا استثناء اليوم الخميس. بسفر الرؤيا الإصحاح 7 والآية 9 بتقول: ثم نظرت فرأيت جمعا كثيرا لا يحصى من كل أمة وقبيلة وشعب ولغة، واقفين أمام العرش وأمام الحمل، وقد ارتدوا ثيابا بيضاء وأمسكوا بأيديهم سعف النخل، وهم يهتفون بصوت عال: الخلاص من عند إلهنا الجالس على العرش ومن عند الحمل. آمين. يا حبا، من كل أمة وقبيلة وشعب ولسان. أمين. بهالثلاث أيام عنا أيام نهضة روحية باسم يسوع. نهضة روحية، مع بعض نسبح الله، مع بعض نكون عم نرنم، مع بعض عم نصلي، مع بعض عم نسجد، مع بعض عم نركع، مع بعض عم نعلن اسم يسوع بمناطقنا، إن كان بسوريا بالمناطق الساحلية اللي صار فيها مشاكل، أو مناطق السويداء، المناطق اللي فيها أخوة دروز. وبنعرف عائلات كتيرة تألمت، توجعت. كرمال هيك نحن قررنا نكون عم نقضي وقت صلاة، وقت عبادة، وقت نعلن اسم يسوع بهدول المناطق. مين بيقول أمين؟ إذا منكفي أو بيقول: لأن الحمل الذي في وسطهم العرش يرعاهم ويقودهم إلى ينابيع مياه حياة، يمسح الله كل دمعة من عيونهم. أنا اليوم كنت عم فكر بهدول الآيات من الصبح، إنه شو بدي شارك. سيمسح الله كل دمعة، كل وجع يمكن صار بمناطق الشهباء، كل وجع وألم، كل مرارة، وشعبنا عم يطلع من مناطق الشهباء وحلب وهالمناطق هاي. كنا عم نشوف على وسائل التواصل الاجتماعي كيف ناس عم تبكي، ناس عم تترجى، لكن اليوم نحن جايين نترجى ملك الملوك، الحمل المذبوح، مع بعض نشوف مجده وحضوره في وسطنا، نشوف مثل ما يوحنا شاف بسفر الرؤيا من كل أمة وقبيلة وشعب ولسان. والحلو إنه اليوم رح يكون معنا أخ عزيز كمان رنم. خلونا هيك بهذا الوقت هيك ناخذ لحظات ونقول يا رب، مثل ما شاف يوحنا بسفر الرؤيا، أنا اليوم جزء من هذا الشعب، رأيت جمعا لا يحصى. نشوف من كل أمة وقبيلة وشعب ولسان واقفين. خلينا نوقف هيك ونقول يا رب بدنا نشوف حضورك، بدنا نتلامس مع روحك، بدنا يا رب مد ايدك. خلونا هيك نعلي ايدينا بهذا الوقت ونقول يا رب نحن جايين لحتى يا رب نتلامس مع روحك القدوس، نوقف ونلمس يا رب مثل ما هدول الاشخاص وهن راكعين وهن ساجدين عم يهتفوا للحمل المذبوح، للجالس على العرش. بهذا المساء شو راح تقول للجالس على العرش؟ شو راح تحكي مع الجالس على العرش؟ خلونا هيك مع بعض نصلي. هذا وقت صلاة، وقت انه نقول ونعبر، وانا جاي اهتف ومجد اسمك. هذا الوقت هو لألك شخص، كل واحد فينا. نصلي نصلي هذا الوقت نقول يا رب بدنا نتلامس، يا رب نتلامس مع حضورك، نتلامس مع شفائك، نتلامس مع قوة حضورك. Kan بهاف نوفي خدي بلن بكن بهاف درو بهاف درو الميكن وقتك فاكريا يدخل الميك اللي بده يصلي واللي بده يعلن اسم، نشوف اسم الرب ممجد في الوسط، كما في السماء كذلك على الأرض، كما في السماء كذلك على الأرض. تعرفوا أحلى شيء، أنا دائما بتعزى وبتشجع أنه قدوس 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 قدوس، ودائما بقول يا رب أنا عم بتدرب من هلا لأقول بيروزة بيروزة، كون بعرف بين بيروزة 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 قدوس بعربي بكردي تكببتشا تكون بيروزة بيروزة پیروز دورته مادو، أنت قدوس في وسطنا. پیروز دورته مادو، دورته و ملتی دو، دورته و شعبی دو، دورته لبنان دو، دورته سوریه دو، دورته شرق الأوسط، دورته ملتی کرد. أنت قدوس في وسطنا، أنت قدوس في وسطنا، وسط لبنان وسوريا وكل المناطق يا رب. نشوف اسمك وحده يعلن ويمجد. ويمجد. خلونا هيك نرحب بحضور الروح القدس في وسطنا، بحضور روح القدس في وسطنا. يا روح الله، يا روح الله، تكلم لقلوبنا. بدها أكثر، الله مستحق، مستحق. إلهنا مستحق إنه نهتف، ما؟ وبالصعيد لما أخ صموئيل بيرنم كل الصعيدة بيزرغطوا. خلينا نفرجي زلغوطة كردية للأخ صموئيل. okay؟ 1 2 3. هاليلويا، هاليلويا، هاليلويا. إلهنا مستحق. أمين. أخ صموئيل تفضل. خلونا نرحب بخادم الرب، مرنم الرب الرائع. مساء الخير. مساء الخير. أنا مش عارف أتكلم كردي فردوا علي بالعربي على طول. مساء الخير. بشكر رب جدا عشان الفرصة الحلوة اللي الرب رتبها لينا النهاردة إن إحنا نكون في محضره. بشكر رب علشان الجسيس نهاد ومحبته للرب وخدمته المسموع بيها في أماكن كتير. بشكر رب عشان صيت الكنيسة الكردية اللي واصل لكل العالم. أنا مش أول مرة قابل ناس كرديين اتقابلوا مع المسيح، لكن تقريبا قبل كده كان في مؤتمر أو مؤتمرين. الرب يحفظ حماسكم ومحبتكم وأشواقكم للرب. أمين. تعالوا نصلي كلمات الترنيمة اللي بتقول القعدة معاك بتغير فيا. أروع قعدة قدام الرب، أروع. المرنم بتاع مزمور 63 يقول للرب كده: يشتاق إليك جسدي في أرض ناشفة ويابسة بلا ماء. بلا ماء. الأرض بلا ماء في كل حتة، في لبنان، في مصر، في سوريا، في العراق، في أمريكا، في أوروبا، في أستراليا. الأرض مالها؟ ها؟ ناشفة بلا ماء. لكن كل شخص ارتوى هو اللي قلبه تعلق بقلب المسيح. لو انت منتظر شبع وارتوى من ارض، يقول لك بس وديني استراليا ومالكش دعوه، حطني في امريكا ومالكش دعوه، ولا امريكا ولا استراليا. هتروح هناك وهتشوف الوضع، ناس تعبانه، كل الخليقه تئن وايه وتتمخض. الراحه مش في بلد، ولا الراحة في إمكانيات، ولا في بيت، ولا في سيارة، لكن الراحة في شخص اسمه الرب يسوع المسيح. هللويا. وهو حاضر في وسطنا الآن. مين يقول له شكرا لأنك في وسطينا يا رب؟ شكرا لأنك في وسطينا يا رب. ارفع ذراعك القديرة ويمينك المرتفعة على اجتماعنا الليلة يا رب النهاردة. المس الجميع، المس الجميع يا رب، لمسة من روحك القدوس. أنت الطبيب العظيم. جايين نترمي في حضنك ونقعد قدامك. القعدة معاك بتغير فيا كل اتجاهات وميول أرضية، شكل في حياتي، نور في صلاتي، خبيني شخصك وانت اظهر فيا، خبيني بشخصك وانت اظهر فيا. القعدة معاك وميول أرضية، شكل في حياتي، نور في صلاتي، خبيني شخصك وانت اظهر فيا، خبيني بشخصك وانت اظهر. طلبي الوحيد، طلبي الوحيد، واكون. في حضورك كل الحياة، برتاح معاك شوقي في لقاك، مشتاق قلبي وفي كل غنى. طلب الوحيد، طلب الوحيد انك تزيد واكون في حضورك كل الحياة، برتاح معاك شوقي في لقاك، مشتاق قلبي وفي كل غنى. القعدة معاك كل اتجاهات وميول أرضية، شكل في حياتي، نور في صلاتي، خبيني في شخصك وانت اظهر فيا، خبيني في شخصك وانت اظهر فيا. كل القشور تتبدل نور، في رضاك سرور وانا طلب رضاك، متعلق بيك والغالي ليك، عندي رجليك مغمور هناك. كل القشور تتبدل نور، في رضاك سرور وانا طلب رضاك. ده غالي عندي رجليك، علي صوتك. القعدة معاك كل اتجاهات أرضية، شكل في حياتي، نور في صلاتي، خبيني شخصك وانت اظهر فيا، خبيني شخصك وانت اظهر فيا. مالي سواك يا سيدي، حياتي رضاك يا سيدي، مالي سواك يا سيدي، حياتي رضاك يا سيدي. أنت تطمئن نفسي. ليك طمان في محضر الرب، ليك طمان. أنت متكلي تطمئن. حلو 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 ما أشهاك يا سيدي، نفسي لا تسلاك يا سيدي، تفرح قلبي أنرت لي دربي، تفرح قلبي أنرت لي دربي. ارفع ايدك شاور عليه. حينما ألقاك عذب محلاك يا سيدي، حينما ألقاك يا سيدي عذب محلاك يا سيدي، تبدد مرض ولا ضيق رح يفصلنا عن حبه، ده بإيده شايلنا وملينا سلام. حوالينا أصوات كتير لكن فوقها إله قدير عالي موجود غير محدود، صوته أقوى بيقول يكون فيكون. حوالينا أصوات كتير لكن فوقها إله قدير عالي موجود غير محدود، صوته صوته أقوى من المياه ويقول يخون فيكون. هنخاف من ايه؟ هو معانا وساكن فينا طول الأيام، طب ليه بنخاف؟ لا مرض ولا ضيق رح يفصلنا عن حبه، ده بإيده شايلنا وملينا سلام. لا مرض ولا ضيق رح يفصلنا عن حبه، ده بإيده شايلنا وملينا سلام. ارفع ايدك، اعلن ايمانك. رفع راية الإيمان مهما تحدانا العيان، يهوى لكل السلطان. رح نطلق كلمة حياة وهنعلن يوجد إله بينجي من الموت حنان. رفع راية الإيمان يهوى لكل سلطان. رح نطلق كلمة حياة وهنعلن يوجد إله بينجي من الموت حنان. هنخاف من ايه؟ هو معانا وساكن فينا طول الأيام. بنخاف لا مرض ولا ضيق راح يفصلنا أبدا، بإيده شايلنا وملينا سلام. هنخاف من ايه؟ تاني تاني، صوتكم روعة، قولوا هنخاف من ايه؟ للأيام. طب ليه بنخاف؟ حبه ده بيده شايل وملينا سلام. هللويا هللويا. أحبك معنى كل وجود، أحبك والكلام محدود، أحبك معنى كل وجود. أحبك والكلام محدود، أحبك معنى كل وجود، أحبك والكلام، وحبك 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 عدى كل سطور. حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا. علوا صوت الحب، قول أحبك يا عمي. أحبك تنتهي الألمات، أحبك تبتدي النغمات، أحبك تبتدي النغمات، وحبك حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا. علوا صوت الحب، علوا. أحبك راحة، أحبك ربي للإنسان، أحبك راحة للحيران، وحبك راية الإيمان. حبيبي يا يسوع البر، حبيبي يا. أيوة أيوة. أحبك فوق صليب العار، أحبك بين لهيب النار، أحبك حبك حب من الأسرار. حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا. مين يقول أحبك؟ أحبك. أحبك ترفع المغلوب، أحبك الأسى والدوب، أحبك ترفع المغلوب، حبك خلى قلبي يدوب. حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا أوفى صديق يا ناس. أحبك أنت أوفى صديق، أحبك حتى ساعدني، أحبك أنت أوفى صديق، حتى لو في الضيق، وحبك العدد اللي قبله القساوة تدوب. أحبك القساوة تدوب، أحبك ترفع، أمين يا رب. أحبك القساوة تدوب، أحبك ترفع المغلوب، وحبك خلى قلبي يدوب. حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا يسوع البار. شكرا لله الذي يقودنا في موكب النصرة كل حين. شكرا لله، شكرا لله الذي يقودنا في موكب النصرة كل حين. يقودك الرب على الدوام، يشبع في الجدوب نفسك، ينشط لك عظامك، فتصير كجنة، جنات الريا. شكرا لله الذي يقودنا في موكب النصرة كل حين. كفقراء لا شيء لنا ونحن نغني كثيرين. شكرا لله. اطلبوا الرب، اطلبوا الرب ما دام يوجد، ادعوه دوما فهو قريب، يعطي للمعين معي قدرة، لعديم القوة يكسر شدة. شكرا لله الذي يقودنا في موكب نصرة كل حين. كفقراء لا شيء لنا ونحن نغني كثيرين. شكرا لله الذي يقودنا في موكب نصرة كل حين. كفقراء لا شيء لنا ونحن نغني كثيرين. إذ نسعى عنه كسفراء. شكرا لله الذي يقودنا في موكب نصرة كل حين. كفقراء لا شيء لنا ونحن نغني كثيرين. شكرا لله الذي يقودنا في موكب نصرة كل حين. كفقراء لا شيء لنا ونحن نغني كثيرين. هللويا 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 هللويا. تفضلوا ارتاحوا. مبارك اسمك يا رب، مبارك اسمك يا رب. مبارك اسمك يا رب. كفقراء لا شيء لنا ونحن نغني كثيرين. كل شخص تقابل مع المسيح عايش الغنى الحقيقي. المرنم يقول له: أما أنا فبالبر أنظر وجهك، أشبع إذا استيقظت بشبهك. شبعك فين يا عم داود؟ يقول لك إن أنا أشوفه، إن أنا أصحى الصبح كده. في مزمور 63 زي ما كنت بقول لكم من شوية، يقول له كده: يا الله إلهي أنت إليك أبكر. وكان بيقول له: أنت أهم حاجة في يومي. طب ده أنت هارب من شاول في برية يهوذا وحالتك صعبة، يقول لك ما تحرمش من اللقاء معاه، ده أهم حاجة في يومي إن أشوفه وأشبع بيه. اوعى يكون حياتك مع المسيح بتلخص في إنك تيجي الكنيسة وتبقى بتقضي وقت حلو مع أخواتك والموضوع انتهى. لا. أشكرك. لكن هي علاقة طول اليوم، تواصل طول اليوم. في بداية المزمور يقولوا كده: يا الله إلهي أنت إليك أبكر. صح الصبح بطلبك وعيني عليك. وبعد شوية في نفس المزمور يقول له كده: إذ ذكرتك على فراشي في السهد ألهج بك. إيه الموضوع؟ يقول من أول ما أصحى في يومي لحد ما أكون على فراشي، حتى وأنا لسه ما بين صاحي ونايم، وأنا قلبي متعلق بيه وهيمان في شخصه، مربوط في حبه، مربوط في حبه. الحياة مع المسيح ما هياش شوية طقوس إطلاقا. الحياة مع المسيح هي علاقة حبية مليانة بنور، مليانة بحب، مش شوية فروض بعملهم علشان يرضى عني، ولا شوية خطوات علشان أكون مية مية. لا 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 لا، هو عمل كل الخطوات. أبونا مكاري رنم ترنيمة زمان وقال مشيلي من السماء للأرض بحب ملوش طول ولا عرض. مش مطلوب منك انك تعمل خطوات لأن هو عمل كل الخطوات، بس مطلوب منك تعمل ايه؟ ها؟ يقول كده الكتاب يا ابني اعطني قلبك. لو قلبك اتسابى بحب المسيح، الكتاب في رسالة رومية 8 أصحاح 31 يقول كده من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ ولا حاجة أبدا، ولا شدة ولا سيف ولا خطر ولا أي حاجة. أنا أعرف شباب عندنا من المنيا في صعيد مصر راحوا ليبيا، أكيد عرف اسمعوا عنهم 21 شاب دول. تترك المسيح وتترك الحياة مع المسيح ولا السكين تعدي في رقبتك؟ وافقوا إن السكين يعدي في رقبتهم بس يكونوا للمسيح. أبطال، شرف عظيم إنهم كملوا حياتهم مع المسيح حتى لو كان الثمن صعب. ما هو دفع ثمن أعظم على الصليب، والرب شايف وعارف طبعا كل القدرة. مكتوب في رسالة تسالونيكي الذين يضايقونكم يجازيهم ضيقا. ما تخافش، مش متسابة الحكاية، مش متسابة وخلاص. لكن الكتاب في إنجيل متى يقول طوبى لكم إذا طردوكم وعيروكم وقال عليكم كل كلمة ها من أجل كاذبين. طوبى يعني يا بختيكو، يا بختيكو. مبارك اسمك يا رب. تعال نرنم مع بعض. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح وكل السنين. اللي عنده أب زيك يبقى لازم يفتخر، واللي سنده إله قدير أيوة صعب يتكسر. اللي عنده أب زيك يبقى لازم يفتخر، واللي سنده إله قدير أيوة صعب يتكسر. ده اللي إيده ماسكة إيدي وإيده مسحة للدموع، ده اللي هفضل أحكي عنه، ده حبيب قلبي يسوع. ده اللي إيده ماسكة إيدي وإيده مسحة للدموع، ده اللي هفضل أغني عنه وأعظمه حبيبي يسوع. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح. أيوة إلهي حي، حبه ماله زي. أيوة إلهي حي، حبه ماله زي. جه علشاني وخد مكاني وكان فرح فرح. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح في كل السنين. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح في كل السنين. أيوة إله عظيم، أيوة إله عظيم، في العطا كريم، فايد خيره وملش غيره. أيوة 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 إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح وكل السنين. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح وكل السنين. أيوة إلهي قدير، أيوة إلهي قدير، ضامن المسير، هو سندي وماسك. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح وكل السنين. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح. قولوا فخر فيه. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح وكل السنين. أيوة إلهي صالح، إلهي أمين، يشهد عنه امبارح وكل السنين. اتبناني رضي بيا واشتراني، حن علي. حن عليا بقالي في حضنه مكان، ونسيت ايام الحرمان، ونسيت ايام الحرمان، ده اهلي وعيلتي كمان. زغرت وفرح للرب. اتبناني رضي بيا واشتراني، حن عليا. اتبناني رضي بيا واشتراني، حن عليا. ابن وليا شأن كبير، أبد أبد. اتبناني رضي بيا واشتراني، حن عليا. اتبناني رضي بيا واشتراني، حن عليا، نساني الماضي الأليم. غسلني بدمه عظموه. اتبناني رضي بيا واشتراني، حن عليا. اتبناني رضي بيا واشتراني، حن عليا، عوض عن كل اللي راح، عوض عن كل اللي راح، ويوماتي عايش. غني غني غني. اتبناني رضي بيا واشتراني، حن عليا. تعالوا شوف، ايوه تعالوا شوفوا يا ناس، ماشي مع احمر. فرح فرح فرح. بناني. علي، حن عليا اتبناني، رضي بيا واشتراني، حن عليا هعيش له طول. ساعدني يا رب، هعيش له طول السنين ولا حد عنه شمال ويمين. ايوه اتبناني، رضي بيا واشتراني، حن عليا اتبناني. تعالوا شوفوا يا ناس، ماشي معاه مرفوع الراس على مقام. ايوه ايوه اتبناني، رضي بيا واشتراني، حن عليا اتبناني، رضي بيا واشتراني، حن عليا هعيش له طول السنين، هعيش له طول السنين. ايوه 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 اتبناني، رضي بيا. واشتراني، حن عليا على ضرب الأوتار بالهتاف والتهليل، تسبح أو جبار للمحبوب عمانوئيل، على ضرب الأوتار بالهتاف والتهليل، تسبح أو جبار. تاني سهلة، قولوا معاي تاني. على ضرب الأوتار والتهليل، تسبح أو جبار. أسكت أسمعكم. على ضرب الأوتار، سهلة سهلة. تسبح أو جبار للمحبوب عمانوئيل، حوالينا صرنار يحمي وينور في الليل، حوالينا صرنار يحمي وينور في الليل، تسبحنا يالا تصعب أو تحلى، سلمنا له الدفة ما بنخافش من أي أخبار، أكاذيب مش هنقبل، هننجح مش هنفشل، هيعدينا السيف ويأيد أصله الجبار، على ضرب الأوتار بالهتاف والتهليل، تسبح أو جبار. سقف وهتاف وترنيم وفرح. على ضرب الأوتار بالهتاف والتهليل، تسبح أو جبار للمحبوب عمانوئيل، حوالينا صرنار يحمي وينور في الليل، حوالينا صرنار يحمي وينور في الليل، يستاهل سيدي حمدي وتمجيدي، هننغم وهنهدي وهنحسن عزفنا بهتاف، من ده اللي هيمنع ده إلهي بيسمع، صوت أولاده بيفرق في مسامعه، يستاهل سيدي، يستاهل سيدي حمدي وتمجيدي، هننغم وهنهدي وهنحسن عزفنا بهتاف، من ده اللي يمنع ده إلهي بيسمع، صوت أولاده بيفرق في مسامعه، برية جفاف. على ضرب الأوتار بالهتاف والتهليل، تسبح أو جبار للمحبوب عمانوئيل، على ضرب الأوتار بالهتاف والتهليل، تسبح أو جبار للمحبوب عمانوئيل، حوالينا صرنا يحمي وينور في الليل، حوالينا صرنا تسبحنا تسبحنا مكمل وأعظم من الأول، صوتنا وترنيمتنا لسيدنا هتملى الأزمان. حوت مش هينهينا قلب إلهنا اللي حمينا، هيطلعنا بفرحة. ارفع ايدك قول تسبيحنا مكمل، تسبيحنا مكمل وأعظم من الأول، صوتنا وترنيمتنا لسيدنا هتملى الأزمان. حوت مش هينهينا إلهنا اللي حمينا، هيطلعنا بفرح فرح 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 على ضرب الأوتار بالهتاف والتهليل، تسبح أو جبار للمحبوب عمانوئيل، على ضرب الأوتار بالهتاف والتهليل، تسبح أو جبار للمحبوب عمانوئيل. حوالينا سر نار يحمي وينور في الليل، حوالينا سر نار يحمي وينور في الليل. يسوع، يسوع الرب هو غناني، عن الخطيه بعدني وغناني، هقضي العمر غني له غناني غناني، يسوع لأجلي دمه سكب، وحيوا يسوع اللي جمعنا ولمنا. وبغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، وبغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، أنا ليا إله عظيم. وبغني بين الناس أنا، غنوا تاني غني. وبغني بين الناس، أنا ليا إله عظيم، وبغني بين الناس أنا ليا إله عظيم. سامحني رغم إني عوجت المستقيم، محاسق ذنوبي مضي الأسيم. سامحني رغم إني عوجت المستقيم، محاسق ذنوبي مضي الأسيم. بغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، وبغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، أنا ليا إله عظيم. وبغني بين الناس أنا ليا إله عظيم. أمني من الهبوط إلى حفرات الجحيم، وجدت أنا فدية في دمه الكريم. أنقذني من الهبوط، وجدت أنا فدية. إيه، بغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، وبغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، أنا ليا إله عظيم. وبغني بين الناس أنا ليا إله عظيم. اترأف علي إله الرحيم، وعلى الركبتين حملني كالفطير. اترأف علي إله الرحيم، حملني كالفطير. بغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، بغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، أنا ليا إله عظيم. وبغني بين الناس أنا ليا إله عظيم، بغني بين الناس. من حوله أغاني تسبيح السرافين، لكن سمع مني الصلاة والترنيم. من حوله أغاني تسبيح السرافين، لكن سمع سقف وتاف الرب. وبغني بين الناس، أنا ليا إله عظيم، وبغني بين الناس، أنا ليا إله عظيم، وبغني بين الناس، ليا إله عظيم. هللويا، بارك اسمك يا رب. هللويا، تفضلوا ارتاحوا. بارك اسمك يا رب. انتوا حلوين كده على طول ولا النهارده بس؟ على طول؟ طيب. بارك اسمك يا رب. الله يباركك، تعيش يا ابونا. الرب يدوم فرحكم وتفضل كده اشواقكم للرب على طول. مرنم يقول: حولت نوحي الى رقص لي، حللت مسحي ومنطقتني فرحا لكي تترنم لك روحي ولا تسكت. الشخص الساكت اللي مش قادر يفرح ده اعتقد لسه ما خدش لمسه من المسيح. المرنم اللي قال مثلا اللي قلت، قال: حولت نوحي الى ايه؟ رقص ليه، حللت مسحي ومنطقتني فرحا لكي تترنم لك روحي ولا تسكت. ما فيش حاجة تدي الفرح، ولا تقول لي أرجيلة ولا مش أرجيلة ولا دو، كله ده بره. كله ده ايه؟ بره. لما المسيح بيدخل بنوره بيطرد كل حاجة وحشة فين؟ بره. احنا هيكل للروح القدس. الرب يوصل لكل واحد فينا النهارده ويلمس كل جروح ويشفينا بحضوره. انا شايف الجسيس نهاد ماسك الكتاب، وشكل الرب كده بعت لنا على فمه وعلى في قلبه رسالة حلوة. مين جاهز يسمع رسالة حلوة من عند الرب؟ امين. انا هرنم ترنيمة وهسيب لك تدينا message من السماء على فمك. الترنيمة اللي جاية الرب بيقول فيها: انا شاعر بيك، أنا شاعر بألامك. مكتوب في رسالة العبرانيين عن الله أنه يرثي لضعفاتنا، يشفق علينا في ضعفنا. ممكن تبقى تعبان ومرهق ومكسور ومحدش حاسس بيك من اللي حواليك، بس يقول كده الكتاب: يرثي لضعفاتنا، يشفق علينا في ضعفاتنا، يئن لأنيننا ولتعبنا. اوعاك تفتكر انك متساب في أحزانك. اوعاك. ارفع قلبك وصلي معايا كلمات الترنيمة دي وانت بتجهز قلبك وروحك لسماع صوت الرب. أنا شاعر بيك، أنا شاعر بألامك، أنا حاسس بأنينك، كل ده مريت بيه. أنا شاعر بيك، أنا شاعر بألامك، أنا حاسس بأنينك، كل ده مريت بيه. اوعاك تفتكر انك متساب في احزانك، اوعاك تفتكر انك وحيد وسط الامك، اوعاك تفتكر انك متساب في احزانك، لا اوعاك تفتكر انك وحيد وسط الامك. ده انا في الصليب ضربوني بالحربة، ثقبوني بالمسامير، ضربوني، ده أنا في الصليب رفعوني عالخشبة، عروني وهنوني صلبوني، ده أنا في الصليب ضربوني بالحربة، ثقبوني بالمسامير، ضربوني، ده أنا في الصليب رفعوني على الخشبة، عروني وهنوني صلبوني. أنا شاعر بيك، أنا شاعر بألامك، أنا حاسس بأنينك، كل دمر بيك. أنا شاعر بيك، أنا شاعر بألامك، أنا حاسس بأنينك، كل دمر بيك. اوعى تفتكر انك متساب في احزانك، لا لا لا، اوعاك تفتكر انك وحيد وسط الامك. اوعاك تفتكر انك متساب في احزانك، اوعاك تفتكر انك وحيد، ده انت محبوب. على كفي انا نشتك، تحت جناحي سترتك، هتخاف من ايه؟ ده انت ممسوك بذراع القديرة، انا راعي الحظيرة يا غالي. ده انت محبوب، على كفي انا نشتك، تحت جناحي سترتك، هتخاف من ايه؟ ده انت ممسوك بذراع القديرة، انا راعي الحظيرة يا غالي. امين امين. مين حاسس بحضور الرب؟ امين امين امين. حابب قبل ما بلش، شكرا اخ صمويل، وهلا رح نكمل. وانا حاسس في هيك موجة شفاء نفسي، موجة شفاء نفسي، هيك انسكاب للروح القدس، مثل ما يعقوب كان عم بيشوف ملائكة صاعدة ونازلة. حابب هيك احكي قصة صغيرة قبل ما اقرا الكلمة. قصة صغيرة وتحكي عن اختبار شخصي، انه نحن كنا مرة انا وعمتي وشخص كنا ضايعين بالجبل. المهم بالاخير لقينا جب مي، بس كان غميق. حاولنا نطلع شوية مي شوي، بعدين نزلنا على الوادي، وبالوادي لقينا عيون ينابيع مي، عيون كذا عين. فأول ما شفنا المي رقدنا وغسلنا وشربنا وارتوينا وارتوينا وارتوينا. بتعرفوا ونحن عم نشرب المي ببلش جسمك يعرق، تعرق، وكل ما تشرب تعرق أكثر، وكأني جسمك بيرتوي. بتعرفوا أخونا صموئيل وهو عم بيرنم نفس القصة من 20 30 سنة، إنه يا رب بدنا نرتوي أكثر ونرتوي أكثر ونرتوي أكثر ونرتوي أكثر ونرتوي أكثر لحتى جسمنا يكب كل الماضي وفي ارتواء من شخصه. أمين. على فكرة لا أنا وياه متفقين من امبارحة، من امبارحة أخوي العزيز وأنا عم بقرأ مزمور 63 من امبارحة، وامبارحة بعثت على ال group شجعت فيها الإخوة، وأنت عم تقرأ عم بقول يا رب ما أعظمك. بتعرفوا المزمور لما بيقول إنه عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسمي، وأنا عم وأخونا عم بيرنم عم بقول يا رب خلي بأفكارنا وبحياتنا وجسمنا يرتوي من شخصك، يرتوي من كلمتك. أنا وأخوي صموئيل كنا قاعدين بهديك الغرفة وعم نقول إنه الناس تتعلق بالكلمة، الناس تتمسك بالكلمة، الناس ما تتعلق بأشخاص يمكن اليوم موجودين. أنا بشكر الله اليوم في أخوة من إبلياس ومن كوريا ومن مصر، هيك كل هالشعب متعلق بالكلمة، ومن حلب ومن سوريا ومن كل محل. تعرفوا يا أحبة، داود لما كتب هالكلمات كان بوضع صعب، وضع صعب يمكن نفسيا، عائليا، في مشاكل بعائلته، في مشاكل، هو هربان، هو مطلوب، هو محكوم، عنده مشاكل عائلية مع عائلته مع أولاده، وعنده مشاكل مطلوب للحكومة، مطلوب لشاول بده يضربه. وعم نشوف بنص هالمشاكل داود شو عم يكتب لنا مزمور 63، وعم بيقول إنه أحمدك على بركاتك مدى الحياة، وباسمك أرفع يدي مبتهلا، تشبع نفسي وكأنها أكلت شحما ودسما، يسبحك فمي وبشفتي مبتهجتان، أذكرك على فراشي، أتأمل فيك أثناء الليل. تخيلوا كل واحد فينا، أنا أحيانا إذا بنجرح أو بنكسر شو بفكر؟ الشخص اللي كسرني أو معاشي أو الظروف اللي عم بمرق فيها أو الأمور اللي عم نمرق فيها قد إيه صعبة. يمكن ظروف المناطق اللي نحن فيها قد إيه صعبة. لكن داود، أنا كثير مرات أخ صموئيل بقول لداود إنه كيف كتبتم؟ كيف قدرت تكتب بهاي الظروف الصعبة؟ كيف تحملت تكتب هالكلمات لربنا؟ بيكمل وبيقول أتأمل فيك أثناء الليل لأنك كنت عونا لي، فأني في ظل جناحيك أرنم مبتهجا، أرنم. بس هون تتعلق نفسي بك، عواطفه، مشاعره، نفسيته للمرنم وين معلقين؟ نحن وين معلقين؟ خلينا نسأل أنفسنا. معلقين أحيانا بالأشخاص اللي جرحونا أو كسرونا، أو بظروف، أو بأمور، بس ما لنا معلقين. نفسي تعلقت بك. خلينا هيك نفحص حالنا اليوم. إذا أنا بدي أعمل جدول، كم شغلة أنا معلق فيها؟ تليفون، الأرجيلة. في ناس هلا نحن عنا الأحد الصبح بنفكر بالفول والطعمية، عندكم طعمية فلافل يعني. نفسنا بتتعلق بأمور يمكن أرضية. خلينا نفحص أنفسنا. أنا دايما لما بقرأ هيك مزامير بقول كيف قدرت تكتبهم؟ شو كان فكرك؟ بشو كنت عم بتفكر لقدرت تكتب هيك كلمات؟ هلا لما بنكون عشقانين قبل ما نتجوز، okay، نكتب كلمات، بنصير شعراء كلنا بنصير شعراء، بنكتب ايه عيونك وعلى رمش عيونك بنام وما بعرف، بنصير بدي اكتب برمش عيونك المكحله اشعار وابيات، ونصير هيك. ما يا شباب يا اولاد، okay انا ما بنام، يا ريت نام جوا فرش عيونك. هدول انا كنت اكتبهم يعني. الله عليم انتم شو كنتوا تكتبوا. okay، تخيلوا داوود كيف كان عم يكتب للرب، لأنه نفسيته وين معلقة، نفسنا وين معلقة. هلا في شاب عم يكتب للدنبلة للحديدة، في 3 4 بيلعبوا حديد عنا بالكنيسة، فهلا عم بيغازلوا الدنبلة، بدي ارفعك من كل قلبي. فنفسيتهم معلقين هنيك لكن نفسيتنا تتعلق بالرب، بالكلمة، بالنبع، بالحياة. نقدر نكون مثل داود وأكثر. تعرفوا بلوقا، تعرفوا قبل، يعني قبل ما يوصل نفسيته تعلقت بالرب، كرمال هيك انشفى. عم بيقول زجروه سكتوه، بس أنا فكروا معي، فكروا معي، وأنا يمكن حكيت من قبل، وهو رايح لعند يسوع نفسيته انشفت، نفسيته أبصرت، كرمال هيك يسوع سأله ماذا تريد؟ أن أبصر. أنا نفسيتي اللي تعلقت فيك أبصرت، لكن ضل عيوني الجسديين بدها تبصر. أنا حبيت أربطهم ببعض. هذا الأعمى انشفى نفسيا، وكل واحد فينا ممكن اليوم. أنا بصلي إنه من هاللحظة هاي نفسي تعلقت بمين؟ لمين أنا عم بكتب؟ أنا شبعي وين؟ اتكالي وين؟ الناس اللي عم بيشوفونا بأوروبا وين ما كنت، يمكن كنا عم نفكر بس نروح على أوروبا أو نروح على أو على وعلى، أنا نفسيتي بترتاح. في أشخاص تعبانين، في أشخاص يمكن أمور مادية نفسنا بتتعلق فيها، يمكن أمور أرضية نفسنا بتتعلق، لكن داود وسط هالظروف، وسط هالألم، وسط هالوجع قدر يكتب. يمكن بلبنان موجوعين وبسوريا موجوعين، في أمور كثيرة بتوجعنا، لكن بنص هالوجع، بنص هالوجع أنا بمين معلق؟ تعلقت نفسي بك. هاي التعزية إنه يا رب يعني سألت حالي إذا امبارحة كنت قاعد هون عم صلي هدول الآيات، يا رب لو ما في كنيسة وما في خدمة وما في أي شيء، أنا نفسيتي بمين معلقة؟ هون كان هي صلاتي، يا رب علمني يكون مثل داود، نفسي تتعلق بشخص. مين بيقول أمين؟ خلونا نوقف هيك نصلي، نفسك ترتوي، نفسك تتعلق بالرب. مزمور 91 بيقول أنجيه لأنه تعلق بي. نفسي تعلقت بك، نفسي تعلقت بك. كل واحد فينا ما بعرف بأي ظرف عم تمرق، كل واحد فينا يصلي لحاله. نفسك بشو معلقة؟ بأي أمور؟ هل أنت مثل داود أم تعلقت نفسي بك؟ تعلقت نفسي بك. لما بتتعلق نفسك بالرب تقدر ترنم، تقدر تسبح، تقدر تشكر، تقدر تحمد الله. نفسي تعلقت بك، نفسي تعلقت بك، نفسي تعلقت بك، نفسي تعلقت بك. لما يا رب أنا نفسي بتتعلق فيك، أنا بقدر أرقد وانشفى. انشفى من الماضي، انشفى من كل الأمور اللي عم بمرق فيها، انشفى. يا روح الله بابا، يا روح الله، يا روح الله، قول معي، قول يا رب أنا خلي نفسي وجسدي وأفكاري تتعلق بشخصك. كل الأمور اللي أنت معلق فيها وعلى أمل اقطعها وقول يا رب خلص ما عاد، أنا تعبت، تعبت، يمكن تعلقت بأهلي، تعبت تعلقت بأمور الأرضية، تعبت إنه تعلقت بالظروف، تعبت تعلقت بفلان شخص. يا رب من هلا ورايح بدي أتعلق فيك. داود كان مدعو، كان داود عنده أمور كثيرة يعملها، لكن بوسط كل شيء عم بيقول نفسي تعلقت بك. هو محكوم، هو هربان، هو بالوادي عم يصلي يا رب نفسي تعلقت بك، نفسي تعلقت بك. خلونا نفتح ايدينا بهذا المساء، والاشخاص اللي عم يشوفونا من كل انحاء العالم، وين ما كنتوا، بألمانيا، بأوروبا، بكندا، بسوريا، بالشرق الأوسط. يا رب نفسنا تتعلق فيك، وأراضينا تتعلق فيك، وبيوتنا تتعلق فيك، وأفكارنا تتعلق فيك، ونفسنا يا رب تكون عم ترتوي من شخصك، من ترتوي من شخصك. إذا بعد في حدا ما أخذ قرار الخلاص، هذا الوقت. إذا أنت أول مرة عم تجي على الكنيسة، أو أول مرة عم تشوف كنيسة، أو عم تشوفنا على الميديا، حط إيدك على قلبك، قل له يا رب بعطيك قلبي وبعطيك حياتي. أنا تعبت يا رب، نفسي تعلقت بأمور كثيرة، لكن بهذا المساء يا رب أنا جاي أتعلق بشخصك. سامحني عن كل الماضي، أنا بجي وبسلمك حياتي، أنا بجي وبقبل أني أنا أتعلق بشخصك، أتعلق بشخصك وسلمك حياتي وقلبي ونفسي. حرياكي رعت وستي، حرياكي رعت أنزم تشت رعت كري، بس دفي أورتيدو أدخل كي بروستي يمكن برتش تهي نوكو نوكو. اليوم تطلب نفسك منك. وينزنين ياكي جو أسكي خزانة تشيكم، بدي عمل خزاين، بدي خبي وبدي ابني مستودعات كبيرة، لكن يوم الأيام اليوم تطلب نفسك منك. نفسك، نفسك هي بمين معلقة؟ بالأمور الأرضية ولا بالأمور السماوية؟ خلونا مع بعض هيك نجي لعند الرب، نقول يا رب أنا جاي، جاي لعندك يا رب، جاي لعندك، نفسي وجسدي وفكري وقلبي مثل داود يكون معلقين بشخصك. أنا محتاج لمسة روحك. نعم يا روح الله تغيرني. خلونا نرفع ايدينا ورا. محتاج يسوع دمك يطهرني، أنا محتاج لمسة روحك تغيرني، أنا محتاج يسوع دمك يطهرني. وأنا لما هاجي وأشوفك وهشوف اسمي على كفوفك، بتفك الأسر وحقك بيحررني. وأنا لما هاجي وأشوفك وهشوف اسمي على كفوفك، بتفك الأسر وحقك بيحررني. أنا جاي ضعيف قويني، أنا جاي لك خاطب رقني وشفيني، المسني بسلطانك وريني مجد جلالك، اغمر قلبي بحنانك ورويني. أنا جاي ضعيف قويني، ارويني، نعلنها، ارويني يا رب، ارويني، أنا بدي يا رب ارويني. لمسة روحك. نعم يا روح الله تغيرني، أنا محتاج. وأنا لما أجي وأشوفك هشوف اسمي على كفوفك، فك الأسر وحقك بيحررني. وأنا لما هاجي وأشوفك وأشوف اسمي على كفوفك، بتفك أسر وحقك بيحررني. أنا جاي ضعيف قويني، بحنانك وارويني. صليها من كل القلب. أنا جاي المسني المسني. ورويني. مين يصلي؟ خلينا نصلي، خلينا نصلي. مين يصلي مع أبونا داود اللي قال في مزمور 51: قلبا نقيا أخلق فيه الله، وروحا مستقيما جدد في داخلي. عارفين ليه داود طلب قلب نقي؟ وانت قلبك راح فين يا داود؟ يقول لك قلبي فاسد، أنا عايز قلب نقي، أنا عايز قلب جديد. مين النهاردة يقول له عايز قلب جديد غير قلبي اللي فسد، واللي مال ناحية الخطية، واللي مال ناحية العالم؟ اغسلني فأبيض أكثر من الثلج. مين يقول له اغسلني النهاردة يا رب؟ تعالوا نصلي كلمات ترنيمة التوبة دي واحنا بنقول راجع للآب الحنان. بالأحضان الأبوية بالأحضان الأبوية قلبك بينادي عليا، أرجع وأتمتع برضاك عني هناك في المحبوب، أسمع لنداء الغفران بالإيمان جاي أتوب، راجع للآب الحنان، إن أنا لي مكان، راجع للآب الحنان، واثق إن أنا لي مكان بذنوبي بدموعي أنا راجع، واثق ليا مكان، واثق ليا مكان، جايلك بخطايا سنيني، ذقت مرار الماضي قسيت وتمنيت ارجع ليك، عدت لنفسي دمعي بكيت، عندي البيت صارخ راجع راجع للآب الحنان، واثق إن أنا لي مكان، راجع للآب الحنان، واثق إن أنا لي مكان، بذنوبي أنا راجع بدموعي، أنا راجع واثق إن ليا مكان، واثق إن ليا مكان. كل شخص محتاج صلاة، كل شخص محتاج صلاة، سيب مكانك وتعالى قدام. كل شخص محتاج صلاة وسندة من الرب، تعالى قدام. هنصلي من أجلك، هنصلي من أجلك. لو عندك مشكلة، عندك ظرف، عندك مرض، عندك تعب، جسسنا هات قدام واقف، هيصلي من أجل كل واحد واحدة تطلع قدام باسم الرب يسوع المسيح. تعالى ما تخجلش، أيوة تعالى بحب وفرح قدام الرب. قول له عايز لمسة، عايز إيدك تتحط عليا، عايز إيدك تشفيني. اللي واقفين طبعا بيصلوا مش بيتفرجوا، احنا مش بنعمل مسرحية. وانت واقف صلي، انت واقفة صلي، اطلبوا الرب ورا وقدام الكل.